السبليون كرهتها دوزت فيها واحد العذاب صافي ما بقيتش حاملها. 2006 شهر 4 20 في شهر 4 بحال هكا، كاين شي 23 بحال هكا. هي هذيك ما بقى لك والو. انت ملالي؟ انا ملالي راك 50 لتحت. المهم انا دزت في شهر 10 على اكادير. طلعتي mineur؟ طلعت mineur. دابا انت في السبليون ولا في الطاليان؟ في الطاليان، حيت السبليون كحلة ما نريحش فيها. علاش؟ دوزت واحد الشهر دوزت في لانزاروتي في واحد ال camp سميتو لا سانتا. راه ما تبغيش العدوك، واي واحد تيدوز mineur، اي واحد تيدوز mineur ضروري ما تيدوز عليه، وخايب بزاف خايب بزاف، فهمتي؟ الا ما كانش عندك passeport ضعتي، الا ما كانش عندك passeport. شكون هو داك داز مورا؟ هذا ديكاتوري. شنو هو؟ ديكاتوري في الجمعية. السلام عليكم. تونسي. شكون؟ live influenceur. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مغربي مغربي. مغربي. خير الناس خير الناس. صحة شريبتك. عايشك انت زاده. ça va كلشي مزيان؟ الحمد لله الحمد لله مع الولاد. تهلا بي مليح. تهلا ليا في الشباب. انا راني مخلط، انا جزائري تونسي، انا مخلط فرنسي. الله يعبر لي الدار، احسن واحد في خاوه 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 خاوه. سلمنا على المغرب. الله يحفظك الله يعزك. قلت لك انا كنت في لا سانتا دوزت فيها شهر، دوزت فيها شهر العذاب. انا كنت ضاربه في راسي بلي غادي نطيح في ديك لا سانتا، ديك ال camp خايب، هذيك تيدو فيه ال mineurs، فهمتي؟ تبقى تتكمل 18 عام. انا عارفو خايب، انا عارف الدراري صحابي دازو منو وكذا، فهمتي؟ انا عارفو خايب غندوز فيه العذاب. انا لعبت دماغ قديت passeport في المغرب. المهم غير داك الشهر باش يوصلني passeport من المغرب لانزاروتي دوزت فيه العذاب الكحل، العذاب الكحل، كل نهار مضاربات، كل نهار، فهمتي؟ كشي خايب بزاف بيناتهم. المغاربة بيناتهم تيضاربوا. المغاربة المغاربة عليك تيبغيو يديو لك ديالك، التليفونات تيتخاونوا. تنعس هاك الوقيته فاش كنت تما النعاس ما كنتش نشوفو، تتنعس تغفل مشى لك تليفونك، يجيو بالليل يدوروك يبقاو يضربوا فيك بنادم بلا سبب، تيتقرقبوا وتيجيو بداو يضربوا بنادم تما. اللي دار الماكينة تيعقبو يجريو عليه وكذا، يجريو عليه من ال camp. المهم وصلني passeport انا دوزت شي شهر بحال هكاك، وصلني passeport قطعت لبرشلونة، لانزاروتي لبرشلونة. برشلونة طحت في كروز الروخه، مشيت سلمت راسي داك النهار، فهمتي؟ مع وصلت مشيت سلمت راسي، دوني الكروز الروخه واحد ال camp في الجبل تاع كروز الروخه في الجبل. جا برشلونة مطارو، تعرف مطارو؟ مطارو واحد ال village حدا سميتو دوس ريوس، فوق دوس ريوس الفوق العذاب تا هو، فهمتي؟ ما حملتش السبليون، كرهتها دوزت فيه واحد العذاب صافي ما بقيتش حاملها. صافي تما دوس ريوس واخا بعيد ما تبغوش يوصلوك للمدينة، تقول لك ضربه رجل، ضربتها رجل في ديك الغابة تاع مطار، هودت رجل حتى هودت المطار وشديت ال train، شديتو direct لبرشلونة. من برشلونة شديت ال car، شديتو لميلانو، ديت passeport ين كاع اللي عنده passeport. هضرت مع حراق قلت ليه من برشلونة لميلانو، قال لي مليون. عندي passeport، جبت passeport قطعت ب 70 اورو، قطعت ب 70 اورو جيت لميلانو. تلقاني واحد الدري عشيري كاين ساكن في مودينا، جا تا هو mineur، تلقاني جيت لهنا. جيت لك الوقيته فين ما تيشدوش في الكامبات، ما تيشدوش في خيرية، فهمتي؟ تتبقى برا، بقيت برا 17 يوم. وليني تلاقيت مع الرجال، شي دراري ولاد يوسف، فهمتي؟ ولاد يوسف وكذا، تلاقيت معاهم، تعاملوا بيتوني معاهم 17 يوم. عرفتي باش تلاقى مع واحد في الغربة ما تعرفك ما تيعرفو، ويبيتك 17 يوم ويقسم معاك ماكلتو وكذا، عرفتي؟ بزاف الرجل الدراري ديال المدينة والبزازه، ولاد يوسف ولاد حمامه، الدراري الرجل، واحد الدري بزازي تا هو عشيري، هما اللي تعاشرت معاهم، هما اللي كاينين في الطاني. كاينين الدراري ولين هما ولاد يوسف، راه كاع في مودينا ما فيهاش المغاربة بزاف، راه.